أهلا يا رفاق، معكم جون. مرحبا بكم من جديد. أنتم تشاهدون برنامج سوبر أوسم جيك شو. شكرا جزيلا لمشاهدة أحدث فيديوهاتي. اليوم لدينا بتلكة من سلسلة Revelation Masters of the Universe Deluxe بتفاصيلها الدقيقة ونحتها المتقن ومفاصلها المرنة. إنها من مجموعة ماتل ماسترفيرس التي تضم جميع شخصيات هي مان وأسياد الكون. هذه الشخصية تحديدا من ريفيليشن، المسلسل الجديد على نتفليكس. 30 نقطة مفصلية في هذه الشخصية الضخمة. أقول ضخمة لأنها كذلك بالفعل. ذيلها في النهاية هنا محاذيا لهذا الذيل، ولا يصل طوله إلا إلى الكتفين. هذه هي النسخة الأصلية التي كانت لدينا عندما كنا صغارا. انظروا كم هي أكبر هذه النسخة الجديدة. ضخمة جدا. أما النسخة التي حصلنا عليها مؤخرا من أوريجينز، وهي نسخة قابلة للتحريك، فقد رتبت ذيولها مرة أخرى. وهذه النسخة الجديدة أكبر منها برأس تقريبا، لذا هذه النسخة الجديدة ضخمة حقا. ضخم. إليكم هذا الرمز الشريطي لمن يعجبهم هذا النوع من الأشياء. الجزء الخلفي من العلبة يحوي رسومات فنية رائعة. أنا معجب جدا بهذه الرسومات. رائعة حقا. تذكرني بالأصل. انزع القناع وستحصل على كرينجر. في الواقع وجهه أكثر إثارة للاشمئزاز، وهو أمر جيد جدا في رأيي، إلا أنه كرينجر عملاق، لكن لم يسبق لأي شخصية أخرى من هي مان في أي سلسلة أخرى أن امتلكت جوهرا مثيرا للاشمئزاز. أعني كما أعتقد أنهم فعلوا في سلسلة كلاسيكس. كان لديهم شخصية منفصلة تجسد كرينجر، لكن لم يسبق لأي منهم أن جعل باتيليكات يتحول إلى كرينجر أو العكس. دائما ما يكون الأمر مختلفا، لذا كما تعلمون هذا أمر مميز. إنه مختلف. باتيليكات يقاتل النمر. النمر الأخضر والأصفر الجبان المتكلم المسمى كرينجر لا يتمنى شيئا أكثر من الاسترخاء بسلام بجانب الأمير آدم، لكن عندما يرفع آدم سيفه القوي ويستدعي قوة جراي سكال، يتخلى كرينجر عن طبيعته الضعيفة ويتحول إلى باتل كات الجبار، حصان القتال الشرس والصديق الوفي له مان الجبار، ليمنح الجيل القادم القوة من خلال اللعب. يمكنكم الحصول على شخصيات أخرى من ماتيل مثل سكيليج وود الذي خصصنا له فيديو. هي مان، موس مان، إسكيليتور وإيفل إن ستتوفر قريبا جدا. لنفتحها. لست متأكدا مما إذا كانت ماتيل تريدكم أن تبقوا هذا الصندوق سليما. إذا حاولتم فتحه من الجانب الخالي من الشريط اللاصق، فسيتعين عليكم فرد الصندوق من هذه الطية هنا. لذا فإن محاولة فتحه من الأعلى ستؤدي إلى تلفه. سيتعين عليكم فرد كل هذه الطيات المتقنة، بما في ذلك جزء التعليق. لذا خياركم الوحيد هو فتحه من الأسفل، لكن الجزء السفلي مدبب، مما يعني أن البلاستيك في الأعلى أعرض من البلاستيك في الأسفل. تصميم العبوة غريب بعض الشيء. أفتحها من الأسفل وأتمنى أن يكون كل شيء على ما يرام. وبالفعل أنزلق للخارج من الأسفل بسهولة. وهو الآن مغلف بالكرتون حول هذا البلاستيك. خلفية صخرية جميلة ستبدو رائعة إذا أردت استخدامها كخلفية. ملاحظة مهمة: يمكنك سحبه للخارج دون قطع الأربطة. أربطة القدمين هنا، والجسم، والشريط المطاطي الذي يثبت الدرع. جميعها سليمة، لذا بما أنه قابل للتحريك، يمكنك تحريكه للخارج قليلا، ثم إعادته للداخل ليصبح كأنه مجسم جديد. نعم، أنا حريص جدا على الحفاظ على العلبة إن كانت في حالة ممتازة، بحالة مثالية قدر الإمكان. هذا مجسم رائع حقا. أنا معجب به. كان ينظر إلى حجمه. يا له من حجم، يا له من حجم. إنه يبدو رائعا. إنه بالتأكيد قط قتالي. بالتأكيد باتل كات.
رائع. انظر إلى هذا الدرع وتفاصيله. ألوان مختلفة على الدرع، بينما السرج بلون واحد. لديه لون فاتح للحواف، ثم اللون الأحمر الذي نعرفه ونحبه. المفصلية هنا رائعة. دعونا نلقي نظرة عليها. حسناً، كنا سنلقي نظرة سريعة على المفصلية هنا. لنبدأ بخلع الخوذة. لدينا خوذة رائعة المظهر، تثبت بمشابك. كما ترون، يوجد قالب هنا حيث تثبت الأذنان، وهذا ما يستخدم كمشابك لتثبيت الخوذة أو الأذنين. إنها طريقة أنيقة وذكية. ثم لدينا حزام هنا يفك، وحزام آخر هنا يفك أيضا، ويمكن خلع السرج. الأحزمة منفصلة، مما يسمح بإجراء تعديلات جيدة. هذا السرج مصنوع من مادة مطاطية، لذا فهو ليس بلاستيكا ثقيلا. إذن سيتلائم شكله تماما مع شكل جسمك عندما يكون عليه. رائع جدا. ليس سيئا على الإطلاق. حسنا. بداية، نرى أنه يمتلك نوعا من المفصل هنا. لا يتحرك كثيرا للأعلى والأسفل، لكن يبدو أنه يوفر بعض المرونة والدوران. لدينا مفصل خلفي هنا يتحرك للأعلى والأسفل لتقويس ظهره أو إنزاله، كما يتحرك يمينا ويسارا أيضا. لذا هناك الكثير من الحركة. الذيل مثبت على مفصل كروي. هذا رائع. يبدو أن الرقبة تصل إلى أقصى ارتفاع ممكن، لكن يمكن إنزالها أيضا. لذا لدينا حركة للرقبة. لا يوجد الكثير من الحركة الجانبية، إنها مجرد حركة للأعلى والأسفل. الرأس يتحرك قليلا من جانب إلى آخر، بالإضافة إلى الدوران. ثم لدينا فم يفتح ويغلق. السن يتناسب تماما مع خط الفك، والأسنان الأمامية تدخل في الشفتين هنا. تصميم بارع حقا. في الواقع يغلق بالضغط، وهذا رائع حقا. إنه جميل جدا. يعجبني شكل الأسنان وكيف يبدو كل شيء هناك. إنه جميل جدا. حسنا، الأرجل الأمامية يمكننا إرجاعها للخلف لوضعها هنا. يوجد أخدود مستقيم جميل على المجسم. ثم سينثني هذا الجزء. لدينا دوران عند مفصل الكوع وحركة كاملة للمفصل هنا. ليس لدينا الكثير من الحركة للداخل والخارج، ولكن لدينا الكثير من الحركة. سيصل إلى الأعلى، لكنه سيأتي. يمكنك رؤية هذا التجويف حيث يأتي ويتماشى تماما مع شعره. ثم في القدمين لدينا ذلك، ولدينا القليل من الصخرة هنا. إنه تقريبا مفصل كروي في القدمين. نمط مخلب ووسادة جميل حقا هنا. ليس كله بنفس اللون الأخضر، وهذا جميل جدا. يعجبني ذلك. أعتقد أن هذا المفصل الكبير في المنتصف به القليل من الدوران، أليس كذلك؟ لم يبدو ذلك جيدا. إذن هناك بعض الحركة. لنحرك هذا المفصل إلى مكانه هنا، لنرى ما يفعله هذا لنا في وضعية الانحناء. الانحناء.
أوه، الأمير آدم، لا أريد ذلك، لا أريد ذلك. أجل، يمكنك الانحناء نوعا ما. لذا، فإن الأرجل الخلفية تتحرك للداخل والخارج قليلا، ليس كثيرا. يمكنها أن تعود للخلف تقريبا رأسا على عقب ثم للأمام مرة أخرى. هناك خط طبيعي يناسبها عند تحريكها للأمام بالكامل. ثم لديك ذلك المفصل الأمامي البعيد وذلك المفصل الخلفي البعيد. المفصل الثانوي هنا الذي يتحرك قليلا، وجميعها بها التواء هنا. إذن هناك ذلك الالتواء وهذا الالتواء ثم التواء عند الكاحلين هنا. فلنرى أين يريدون. وضعنا بذلك. حسناً، وضعية. ظهر الأسد الجباني لا تعمل بشكل صحيح. يستغرق الأمر بعض الوقت لوضع جميع الكفوف الأربعة على الأرض في هذا الوضع الجباني، لكنها قد تنجح. يمكنها فعل ذلك. وإذا أردنا أن نجعله يندفع للأعلى كما ينبغي أن يكون عليه قط المعركة. حسناً. يمكننا فعل ذلك. لنضع هذا الجزء لأسفل أكثر ونحاول رفعه. هنا. حسناً، لنعد تجميع قط المعركة هنا ونلقي نظرة على تلك الوضعية. نعم، يمكنك جعله يمد مخلبه هنا كما لو كان سيهاجم أحدهم. يمكنك موازنته على أرجله الثلاثة الأخرى وجعله يهاجم أحدهم بمخالبه. لقد فعلت ذلك. نعم، ها هو ذا. لا أعرف، ربما تريد وضعه على 4 وجعله يركض نحوه، كما تعلم، مع هي مان على ظهره. رائع جدا. ها هو ذا. قبعة المعركة. من هي؟ مان، الوحي. سنضع قبعة أوريجينز بجانبه حتى تتمكن من رؤية فرق الحجم. ليس في الارتفاع، بل في الطول هو الفرق هنا. حسناً. طول هذين الاثنين، مثلا إذا وضعناهما جنبا إلى جنب، هذا الذيل أكثر انحناء بينما الآخر أكثر استقامة، لكن من الخلف إلى الخلف، الجديد أكبر حجما، كما تعلم. وإذا أحضرنا النموذج الأصلي، نفعل الشيء نفسه، نحاول محاذاته جنوبا إلى جنب هنا. درعا بدرع. أجل. ما مدى اختلافه عن هذا الذي في المنتصف هنا؟ هناك 3. هناك فرق في الارتفاع هنا، لكن من حيث الطول، الأصول في النموذج الأصلي ليست مختلفة كثيرا. الجديد هو الكبير حقا من حيث الطول. أجل، هناك فرق بسيط في الارتفاع. رائع جدا على أي حال.
رائع جدا على أي حال. وبالطبع، هذان الاثنان يبدوان الأكثر تشابها في الدرع، حيث أن هذا تصميم درع جديد تماما. على الأقل فيما يتعلق بالخوذة، هذا المنقار مختلف. أجل. هذا يبدو مثل خطم بينما هذا أشبه بمنقار. مثير للاهتمام. هل أفعل ذلك بهذه الطريقة؟ Masters of the Universe Revelation باتيليكات. رائع جدا. أعتقد أن المجسم جميل. متشوق لاقتناء مجسمي هي مان ليرافقه. أعتقد أن ذلك سيكون رائعا. حسنا يا رفاق، شكرا جزيلا لكم على المشاهدة. أقدر ذلك حقا. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذا الفيديو. نظرة على باتلكات من سلسلة Masters of the Universe Revelation، وهي سلسلة مجسمات الحركة الجديدة من ماتيل. أنا جونو، كنتم تشاهدون برنامج سوبر أوسوم جيك شو، وأنا أقدر حقا مشاهدتكم لهذا الفيديو. شكرا جزيلا لكم، ونراكم في الفيديو القادم. لدي القوة.